بقول لك ايه، يا دي طعمها حلو. عايز ايه انت؟ عايز ايه؟ انت مش جبت اكل وكلت؟ ها يا بنتي انت عبيطه، انا اصلا ما بحبش الفراخ دي. انت عبيطه يا بنتي، انا ما باكلهاش اصلا. انت فكراني انا باصص لك فيها؟ انا اكلت كفته. عبيطه قوي انت. غور يا ده انت عيل كداب. ليه مش عايز؟ انا هقوم اجيب ميه ابلع بيها كلامك عشان الاكل واقف في زوري. الله، طعمها حلو قوي الفراخ بتاعتها دي. انا اخدها. بشوف اكلها هنا، عبال ما تيجي تكون ايه هتقفشني. انا اخدها وانزل بقى تحت اكلها على السلم. ايه ده؟ الفراخ فين؟ والواد فين؟ انا كنت حاسه فؤاد الحرامي هو اللي خدهم. طب راح بيهم فين؟ اكيد نزل بيهم تحت ياكلهم. انا هنزل واشوفه. صدمة كبيرة يا والقلب، هيك اللي جاب حيرة قلبي.